إياس ترب المدير الفني للأهلي يطالب لاعبي الفريق بضرورة التسجيل المبكر في مواجهة اليوم وعدم منح المنافس فرصة للدخول لأجواء المباراة وتصعيب المواجهة على أنفسهم. اتحاد الكرة يؤكد غياب تقنية الفار عن مباراة الأهلي والمصرية للاتصالات اليوم أسوة بما حدث في كل مباريات دور ال 32 من الكاس. إياس ترب المدير الفني للأهلي يتحفظ على ضم أي مدافع فلسطيني من الأسماء التي طرحت عليه في الأيام الأخيرة لعدم الاقتناع بأي منهم، ويتابع حاليا مستوى أكثر من مدافع إفريقي تحت السن من الأسماء الذي قام سيد عبد الحفيظ بعرضها عليه لتحديد ما إذا كان يمكن ضم أحدهم من عدمه، وذلك بعدما أكد المدرب الدنماركي أيضا أن كل اللاعبين المصريين المرشحين في هذا المركز مستواهم لا يفرق أي شيء عن العناصر الموجودة في الفريق حاليا، وهو يحتاج لمدافع يمتلك صفات مختلفة. والد عمر الساعي يؤكد أن نجله يريد الاستمرار مع المصري البورسعيدي الفترة القادمة لصعوبة حصوله على فرصة في الأهلي في ظل كثرة الأسماء المميزة في مركزه حاليا، ونادي المصري يريد بالفعل شراء عقده نهائيا لاقتناعهم الشديد باللاعب وسط ارتباط اسمه بالأهلي. الصحف في جنوب أفريقيا تؤكد أن هناك انبهار من عدة كشافة لأندية أوروبية بالمستوى الذي ظهر به موبوكازي مدافع جنوب أفريقيا أمام مصر ورفاق صلاح وعمر مرموش رغم خسارة المنتخب. الأهلي ينفي كل ما يصار على مواقع السوشيال ميديا عن طلب الخطيب من فوزي لقجع رئيس الجامعة المغربية بالأمس الحديث مع أشرف داري لإقناعه بالرحيل عن الأهلي والانتقال لأي نادي مغربي لكي يشارك في المباريات ويكون متاح للمشاركة مع المغرب في كأس العالم. أحمد عيد ومصطفى شوبير وإبراهيم عادل ينتظرون بفارغ الصبر الحصول على فرصة للظهور مع المنتخب الوطني أمام أنجولا في الجولة الأخيرة من دور المجموعات في ظل التغييرات المتوقع أن تتم على التشكيل بعد حسم التأهل. الصحف في جنوب أفريقيا تسخر من هوجو بروس وكسبه في المؤتمر الصحفي بعد مواجهة مصر لتبرير الهزيمة أمام منتخب مصر وهو يلعب منقوص العدد، وتتناقل نفي منتخب مصر الرسمي ما قاله المدرب عن أن صلاح أبلغه بأن ركلة الجزاء التي احتسبت له غير صحيحة. جماهير الكرة المصرية تنتظر من محمد الشناوي أن يواصل الظهور المميز في كأس الأمم الإفريقية في المباريات القادمة وأن يحافظ على المستوى الذي ظهر به في كأس الأمم، وخصوصا بعدما منحوا الجميع حقه بعد التألق بالأمس وعاد الجميع للإشادة به مجددا. حسام حسن يتقبل اعتذار محمد هاني عن خطأه والطرد الذي صعب المباراة أمس على المنتخب ويطالب اللاعب بالتعلم من هذه الأخطاء وتجنب تكرارها مجددا. أحد لاعبي المنتخب الوطني الكبار يعرض على بعض زملائه في المنتخب فكرة التبرع بجزء كبير من المكافآت التي سيحصلون عليها حال وفقهم الله في تحقيق كأس الأمم للفقراء والمساكين في مصر وأيضا الشعب الفلسطيني في غزة والذي يواجه شتاء قارس في الخيام. تقارير صحفية مغربية تؤكد أن المنتخب المصري هو أكثر المنتخبات التي لقت دعم جماهيري في كأس الأمم الإفريقية بعد المغرب، وذلك بعدما قدمت الجماهير في أغادير كل الدعم للمنتخب المصري. توقعات بأن يلقى منتخب مصر مزيد من الدعم والمساندة المغربية في المباريات القادمة بكأس الأمم الإفريقية بعد البيان الرسمي الذي أصدره اتحاد الكرة بالأمس لتوجيه الشكر لجماهير مدينة أغادير المغربية وتوجيه صلاح والشناوي وحسام حسن وإمام عاشور وتريزيجيه وياسر إبراهيم رسائل شكر عديدة لهم. أكثر من محلل أداء يشيد بشكل كبير بحمدي فتحي لاعب المنتخب الوطني ويصفه بالجندي المجهول والذي كان يستحق أن يكون رجل مباراة الأمس مثل الشناوي تماما. الصحافة المغربية تنتقد أداء المنتخب في كأس الأمم الإفريقية بعد التعادل مع مالي بالأمس وتصف نتيجة المباراة بالتعادل المحبط وجرس الإنذار المبكر. نادي بلدية المحلة يعد لاعبيه بمكافأة مالية خاصة حال إقصاء نادي الزمالك من دور ال 32 من الكاس واستغلال غيابات الأبيض. حالة من الترقب والقلق تسيطر على عائلة رمضان صبحي قبل جلسة النطق بالحكم يوم الثلاثاء القادم، ومحامي اللاعب يسعى للحصول على البراءة أو حكم بالحبس مع إيقاف التنفيذ. إبراهيم المنيسي الإعلامي بقناة النادي الأهلي يطالب أحمد شوبير بالابتعاد بكل مشاكله وحساباته وعلاقاته في الوسط الرياضي عن منافسة شوبير للشناوي في الأهلي والمنتخب الوطني، ويؤكد أن مصطفى شوبير حارس موهوب وأمامه مستقبل كبير وتجهيزه حاليا لا يمكن أن يكون على حساب حارس كبير مثل الشناوي، ومصطفى سيكون حارس كبير مستقبلا ولكن كل شيء في أوانه ويجب ألا يتعجل شوبير. سامي العكريمي المحلل التونسي يشيد بشكل كبير بالروح التي أظهرها منتخب مصر أمام جنوب أفريقيا بعد طرد محمد هاني، ويؤكد أن اللاعب المصري التحضير الذهني والنفسي له كان جيد جدا واللاعبين المصريين كانوا مستعدين للحرب من أجل الحفاظ على الفوز، وهذا كان واضح على الأداء الدفاعي طوال الشوط الثاني بالأمس. والصحف المصرية والإعلام يضغطون على اللاعبين ويطالبون بالبطولة في كل نسخة، وهذا يجعلهم يذهبون إلى البطولة وكأنها حرب وليست كرة قدم.
عماد السلمي المحلل السعودي يشيد بشكل كبير بمنتخب مصر وتأهله لدور ال16 مبكرا وقبل أي منتخب آخر رغم لعب أكثر من نصف مباراة جنوب أفريقيا منقوص العدد بعد طرد محمد هاني، ويؤكد أن البطولة العربية رغم متعتها افتقدت هذا المنتخب الكبير، والمصريين يستحقون التحية وهو يتمنى لهم كل التوفيق في البطولة الإفريقية. محمد يوسف المدير الرياضي للأهلي يشيد بفكرة حسام حسن باللعب بالثلاثي في الخط الخلفي لتضييق المساحات تماما على لاعبي جنوب أفريقيا، ويؤكد أن هذه الفكرة تمنح المنتخب صلابة دفاعية أفضل بكثير، ولو لعب المنتخب بهذه الطريقة باقي البطولة سيكون أفضل بلا شك، خصوصا أنها تمنح المنتخب صلابة دفاعية جيدة. وفيما يخص خطأ محمد هاني في لقطة الطرد فهذه اللقطة كانت الأسوأ في المباراة، وكان يجب على هاني أن يكون حريص جدا خصوصا أنه لديه إنذار والكرة كانت في منتصف الملعب وفي الدقيقة الأخيرة من الشوط الأول ولم تكن تستحق هذا التدخل، ولاعب بخبرات هاني لا يجوز أن يرتكب مثل هذه الأخطاء، ويؤكد أنه يحمد الله أن ربنا سترها، ولكن في الأدوار الإقصائية لن تكون مقبولة هذه الأخطاء تماما خصوصا أنها قد تؤثر على النتيجة. سيد معوض يؤكد أن مباراة جنوب أفريقيا من أفضل مباريات حسام حسن مع المنتخب الوطني، وليس سهل على أي مدرب أن يقوم بتبديل لاعب بقيمة عمر مرموش بين الشوطين، خصوصا أنه كان نجم المباراة الأولى وكان سببا في الانتصار، ويؤكد أنه لابد أن يقدم التحية لكل اللاعبين وخصوصا محمد الشناوي، والذي يتمنى أن تكون مباراة الأمس مجرد بداية لعودته المستوى الحقيقي والذي ظهر به في كأس العالم. إكرام الشحات يشيد بأداء محمد الشناوي أمام جنوب أفريقيا ويؤكد أنه كان يثق تماما في قدرة الشناوي على الرد على كل المشككين والكلام الذي لا يصح أن يقال في حقه، ويؤكد أنه من حق أي محلل أن ينتقد أي لاعب لا يقدم أفضل مستوى، لكن يكون النقد بناء وليس هدام، والمحلل لابد أن يعذر اللاعب حينما لا يحالفه التوفيق في مباراة ما، ففي كرة القدم هذا وارد دائما. ويؤكد أن كل اللاعبين كانوا رجال في المباراة بالأمس والجهاز الفني كان موفق جدا في إدارتها، ولكن الأداء الذي ظهر به الشناوي كان السبب الرئيسي في الفوز على جنوب أفريقيا وفك عقدة منذ أكثر من ربع قرن، وهو يثق تماما أن الشناوي وصلته تصريحات البعض عنه وأخذ الأمر تحدي للرد عليهم، ويتمنى من الشناوي أن يواصل على هذا المستوى وأن يكون أحد أهم أسباب فوز مصر باللقب بإذن الله. عوض الكبش الصحفي السوداني يلوم على الإعلام في مصر وخالد الغندور ومجموعة النجوم السابقين الذين خرجوا بعد المباراة الأولى لمنتخب مصر وطالبوا بمشاركة حارس آخر على حساب الشناوي، ويطالب هؤلاء جميعا بالاعتذار للاعب الذي رد بمستواه في الملعب، وحتى بعد تألقه خرج في المؤتمر الصحفي وقال أنه يتقبل أي انتقاد وأبدى احترامه الكامل للجميع رغم القسوة عليه. شيكابالا يشيد بشكل كبير بالشناوي ويؤكد أنه لا يحتاج إلى أن يثبت لأحد أنه حارس مصر الأول، وعليه أن يركز فقط بعمله ولا يشغل باله بأي كلام سلبي، والنقد هو جزء من كرة القدم لكنه حارس كبير وعلى قدر المسؤولية. ويشيد كذلك بروح ياسر إبراهيم صاحب المعدن المصري الذي يظهر دائما في الأوقات الصعبة.